comme مرحبا بكم في هاد la cinquième vidéo اللي يسموها operators يعني les opérateurs en français. Alors نبدو on va lancer Python كيما نداري. Voilà l'interpréteur affiche لنا ces trucs. Ok. Alors les opérateurs operators في كاع les langages de programmation la majorité قاعد يتشابهوا. عندنا par exemple عندنا l'opérateur addition يعني جمع par exemple 3 plus 4 5 plus 7 ainsi de suite. Voilà هذا هو l'opérateur plus. Alors l'opérateur plus لو كان نبغو زعما نفورماليزوه يقرا هنا number و de l'autre côté يقرا number. Ça veut dire متبقاش تكتب له كيما هكا par exemple 5 plus وتخليه كيما هكا يقول لك invalid syntax يقرا ان شيفر هنا. فوالا دونك كيما اللي تتبعوا في ورقه ولا تحلوا ان اكزرسيس تاع مات سي la même chose. Alors عندنا l'opérateur minus soustraction العكس تاع 0 4.5 voilà minus عندنا multiplication voilà on va prendre un chiffre كبير ونشوف واش نقدروا نلحقوا. Voilà la multiplication ça marche. عندنا la division voilà. Alors عندنا la division قدو la précision نزيدو هنا juste 0. Voilà هنا عافيش لنا la virgule الاولى ما عافيشناش بصح كي قلنا له بلي هذا float تعقلوا قلت لكم بلي كي نديرو لا فيرغول كان int كي تزيد له بوان فيرغول يولي يعتبر float. فوالا سمحولي. الوغ عندنا ان اوبيراتور واحد اخر هذا يفوك نقي ليكرون باش فاهمه اللي ماشي موالفين يكودو. الوغ هاد لوبيراتور يعطولاه موجولو. الوغ موجولو سي كوا سي لو ريست تاع لا ديفيزيون اوكليديان يعني باقي القسمه الاقليديه. باغ اكزومبل دير 4 divisé par 2 تعطينا 2 دونك الباقي هنا سي 0. الوغ باش هذاك الباقي نخرجوه نديرو 4 مودولو 2 تعطينا 0. فوالا صافي دير بلي 4 يقبل القسمه على 2. الوغ نديرو 3 مودولو 2 يعطينا 1 صافي دير 3 ما يقبلش القسمه على 2. فوالا هذا هو لو مودولو جينيرالمون نستعملوه كي نبغيو نشوفوه اسكو هاد لو نومبر بير ولا امبير اود اور ايفن ça veut dire زوجي ولا فردي. Ok, donc le modulo, en principe, c'est bon. Alors, on a un autre opérateur, spécialement qui est le Python, c'est juste une simplification d'une fonction. Ok, donc on va chauffer les fonctions. Alors, l'opérateur, c'est la puissance. Voilà, qui m'a par exemple 3 étoile étoile 2, يعني اللي كتبنا 3 alors 2 voilà يعني 3 و 2 تعطينا 9. alors كي نديرو كيما هكا c'est multiplication كي نديرو double étoile c'est l'os la puissance voilà 3 ainsi de suite. voilà هذا c'est l'opérateur puissance عندها syntaxe شابة في Python. ok donc هادوما les opérateurs arithmétiques يعني les opérateurs اللي تاع الحساب. دروك on va passer les opérateurs تاع comparaison. alors les opérateurs تاع comparaison شي يديروا يشوفوا est-ce que اللي راه على لا غوش تاعهم يساوي اللي راه على لا دروات تاعهم دو موان يديروا مقارنه. باغ اكزومبل اسكو 45 يساوي 23 فولس. الوغ هذا هو لوبيراتور دوبل ايغال. ما نديروش ايغال وحده باسكو ايغال وحده سي نوتر اوبيراتور نديرو دوبل ايغال اللي راهم موالفين يكودو يعرفوا بلي نديرو دوبل ايغال ولا راهم جد على البروغراماسيون عقلوا عليها كوم ريغل في بيتون كي نبغيو كومبارو عفسه مع عفسه نديرو دوبل ايغال. فوالا فولس. الوغ اسكو 12 égale 12 true. voilà donc يدير صالحه ويرد لنا ان بوليان. اذا هذه كانت نيشان يرد لك true اذا كانت false يرد لك false. voilà alors عندنا ليغاليتي وعندنا تانيك لينيغاليتي يعني العكس تاع المساواة. alors العكس المساواة نديرو العكس تاع المساواة نديرو كيما هكا اسكو 12 ما يساويش 12 هذه سي false باسكو 12 يساوي 12. فوالا هذه صافي دير سي العكس تاع هذه الفوقانية. هذا هو l'inégalité. Alors, on a le supérieur, l'inférieur, qui met les maths, supérieur égal, inférieur égal. On va dire est-ce que 12 supérieur à 11? Logiquement. True. Alors, est-ce que 12 inférieur à 11? False. Alors, est-ce que 12 supérieur ou égal
à 12 شا تعطينا هادي خممو شويه تعطينا true باسكو 12 ماشي supérieur à 12 بصح 12 يساوي 12 ça veut dire يروح يشوف هادي اسكو 12 supérieur à 12 نو اي امير راه كاين ايغال يروح يدير كلي هكا 12 ايغال 12 فوالا اسكو 12 يساوي 12 يعطينا true اوكي اسكو 12 inférieur ou égal à 12 هيا تخميمه تعطينا true باسكو يروح يشوف اسكو 12 inférieur à 12 c'est false بصح 12 يساوي 12 فوالا دونك يعطينا true هادو هما لي زوبيراتور تاع كومباريزون اوكي دروك كونترول ال نقول بالتيرمينال دروك نروحو نشوفو لي زوبيراتور تاع لافيكتاسيون الوغ لافيكتاسيون سي كوا قبيله شفنا باش نشوفو عفسه اسكو تساوي عفسه نديرو دوبل ايغال دروك باغ اكزومبل نديرو نكريو اون فاريابل نسميها نيم كما نمبر نديرو نمبر ما نتقلشوش فوالا نمبر ايغال باغ اكزومبل 123 فوالا شاك تشوفو استعملت هاد لوبيراتور هذا اللي هو ايغال قلت له دير لي 123 ديرها في نمبر باش يديرها كي يلقى هذا لوبيراتور اللي هو ايغال فوالا هذا هو لوبيراتور تاع افيكتاسيون الوغ نمبر قادر نقول له نبدلو لا فالور تاعها انسيتو ندير فيها تانيكشن دو كاركتير كيما شفنا في لا فيديو تاع لي فاريابل اوكي الوغ نمبر نعاودو نردو فيها اون اوتر فالور نديرو فوالا 456 اوكي الوغ نمبر شرا فيها 456 الوغ راني باغي نمبر نزيد لها شنو ندير نمبر ايغال لوجيكمون نكتبو نمبر نقولولو 1 فوالا الوغ نمبر زيد لها 1 لو كان نديرو كيما هكا نمبر بلس 1 يقولنا 457 بصح لو كان نروحو نشوفو نمبر نلقاو توجور فيها 456 بصح كي نقولولو هكذا يعني نمبر زيد لها 1 و لو ريزولتا ديره في نمبر دونك يعطينا 457 ça veut dire نمبر راه فيها 457 فوالا سي لا ميم شوز مع الموان multiplication par exemple faut multiplier par égal 2 voilà نديرو division chacun nous le 456 number شحال فيها 456 voilà اذا نمبر بغينا لو مودولو نديرو كيما قلنا قبيلات لو مودول voilà donc عطانا 0 اوكي alors نعاودو نمبر نديرو فيها اون فالور باغ اكزومبل 34 اوكي دوك راني باغي 34 نزيد لها 1 كي درنا قبيله درنا كيما هكا نمبر ايغال 34 اوبس ايغال نمبر بلس 1 فوالا بصح كاينه ان راكورسي باش ما نكتبوش كاع هادي نديرو نمبر بلس ايغال 1 ça veut dire نمبر تساوي نمبر بلس 1 فوالا ça veut dire زيد نمبر زيد لها 1 و sauvegarde اوكي دونك نمبر شحال فيها لوجيكمون فيها 35 فوالا سي لا ميم شوز مع الموان رومبلاسي غير بلس بالموان نمبر شحال فيها 34 فوالا multiplication c'est la même chose هادو كاع سي دي راكورسي تاع لي زوبيراسيون اللي شفناهم قبيلات نمبر شحال فيها 34 multiplié par 2 c'est 68 اوكي نمبر division 2 باش نعاودو نقولو 34 فوالا même chose مع مودولو principe راه فيها 0 فوالا باسكو 34 يقبل القسم على اوكي دونك شفنا لي زوبيراتور تاع assignment operators لي زوبيراتور دافيكتاسيون اوكي هادو هما لي زوبيراتور assignment operators دروك باقي لنا ان تيب تاع لي زوبيراتور ونكملوا هاد لا فيديو اللي هما لي زوبيراتور لوجيك الوغ لي زوبيراتور لوجيك هادو باش يخدموا بلس يخدم بالاعداد كيما قلنا لو موان يخدم بالاعداد ملتيبليكاسيون يخدم بالاعداد عندنا دي زوبيراتور يخدموا غير بلي بوليان ترو ولا فولس يعني لازم يلقوا في لي كوتي تاعهم غير دي بوليان لوبيراتور الاول يسموه لو اند الوغ هذا لو اند شي يدير يقارع ان بوليان هنا ويشوف اسكو كاين ان اوتر بوليان ويدير هيا كي نقروها فولس اند ترو ça veut dire حاجه فولس
اي حاجه ترو دونك اوتوماتيكمون واش تعطينا فولس. فوالا. الوغ لو اند لازم يكونوا لي دو كوتي تاعه ترو باش يعطيك ترو. باغ اكزومبل حاجه ترو اي حاجه ترو تعطينا ترو. هذه هي. صح لو كان نديروا له فولس اند ترو تعطينا فولس، ولا فولس وفولس تعطينا فولس. فوالا دونك اذا راكم باغي تشوفوا كاع اش يخرج لوبيراتور اند لي ريزولطا تاعه، شوفوا لا طابل تاع لا طابل تاع لي زوبيراسيون بوليان. فوالا لو اند اور و لو نوت. دروك لو بروشون اوبيراتور سي لو اور. لو اور سي العكس تاع الاند. باغ اكزومبل كتقول له ترو ولا اور هي اور، الدرجه تاعنا هي ولا true or false. هو اش يدي غير true. صافي دير اذا لقى واحده من لي true تكفيه. فوالا اذا كاين زوج تاع لي true يعني كي دير غير واحده فيهم، واذا كانوا في زوج false ما عنده ما يدير، غادي يقول لك false. فوالا هذا هو لو اور. باقي لنا اوبيراتور تالي اللي هو لو نوت. الوغ لو نوت كل ما تعطيه عفسه بون هو اوبيراتور اونير، صافي دير يدي غير اون فالور. لو تقول له لو نوت تاع true سي false و لو نوت تاع false اوتوماتيكمون سي true. فوالا هذه هي. دونك هادوما لي زوبيراتور. شفنا لي زوبيراتور arithmetic operators, comparison operators, assignment operators ou logical operators. Donc si vous avez des questions خليهم لي في les commentaires, sinon à la vidéo prochaine et ciao.